إذا جاي على بالكم وصفة حلو سهلة وسريعة وبدون براد وبدون فرن لازم تجربوها، كرات بسكويت بالبرتقال وجوز الهند. فضلا حبايبي الإعجاب والاشتراك والصلاة على الرسول. خلونا نبلش. أول شي رح نسمي بالله. هون عندي 500 جرام من بسكويت الشاي السادة، تقدروا تستخدموا يلي على كاكاو. رح أكسره وأحطه بمحضرة الطعام لحتى ينطحن عندي ويصير بودرة بهالشكل. رح أضيف على نص كوب من مبروش جوز الهند، معلقة من الفانيليا، معلقتين من الكاكاو الخام، برش برتقالة، وهون عندي نص كوب من عصير البرتقال. رح أضيف له معلقتين من السكر وأحرك، بعدين رح أنزله فوق الخليط. معلقتين من الزبدة مذوبتها بس رح أضيفها بعد ما تبرد. هون رح أقلب المكونات، بعدين رح أضيف عليهم نص كوب من الحليب، والحليب رح أضيفه بالتدريج. أنا أحتاج معي الخليط كوب من الحليب ونص كوب من عصير البرتقال، فضيفوه على مراحل مشان ما تضطروا ترجعوا تضيفوا بسكويت أحسن. وخذوا قطعة من العجينة ذوقوها، إذا ناقصها سكر زبطوا سكرها، بس بالمعلقتين طلع سكرها جدا ممتاز. رح آخذ قطعة من العجين أدورها على شكل كرة، بعدين رح أنزلها على مبروش جوز الهند وأغلفها بهاي الطريقة. جدا طيبة وسهلة التحضير، نكهتها ولا غلطة. جربوها بطريقتي، بالعافية عليكم يا رب.